الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله ما كان محمد
ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا أيها الذين اذكروا الله كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة
هو الذي يصلي عليكم وملائكته هو الذي يصلي عليكم وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما هو الذي تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه وأعد لهم أجرا كريما وأعد لهم أجرا كريما شاهدا ومبشرا
وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
يتيما ووجدك ووجدك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بك فحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह अहसनुल जज़ा। बड़े ही हसीन अंदाज में तिलावत कलाम पाक हमारे मिस्र से मेहमान ज़ीनतुल कुर्रा फ़ज़ीलतुल शेख